دوكا احنا دوك المناقصه عندنا شركاء، يعني الاول اللي خيرناه وخيرنا بعضنا بعض هو توسيالي، وعندنا ثاني هي AQS، وعندنا كما قالوا لكم قبيل عندنا شركاء صينيين. احنا علاش؟ خاطر المنجم يعني la ressource elle est très très importante، ماذا بينا يكون عندنا عده شركاء ونديروا des différents produits. ما شاء الله ال gisement il y a 40,000 هكتار، احنا الان نخدموا غير في 5000 هكتار و déjà كافيين قيمة 50 سنة خدمه، يعني ما كان حتى مشكل. il faudrait وباش rentabiliser كي نجيبوا la voie ferrée لازم ننجو اكثر ما يمكن، اكثر ما يمكن، معناتها نلقاو عده شركاء، عده زبائن et différents produits. هذا هو، وهذه خدمة تمشي مع الوقت ان شاء الله. bien sûr c'est pour ça اللي احنا نسموه c'est un méga projet structurant، يعني مش غير نشوفوا برك باللي نثمنوا في الحديد ونعطوه نبيعوه للشركات اللي تصنع الصلب. كي نجيبوا سكة الحديدية باش نجيبوا ثاني النمو، نجيبوا ال développement لل sud-ouest algérien كامل. كي نديروا سكة حديديه مش غير ال transport تاع ال minerai، غادي transporter كاين المونغانيز، كاين عده ثاني des produits miniers، وكاين تعود la circulation تاع les marchandises تسهل. زيد كاين في 1000 كيلومتر سكة حديديه، معناها كاين des gares اللي نديروهم. dès que نبداو نديرو une gare معناها c'est une future ville، ça c'est pour peupler aussi le sud-ouest algérien.